اللهم قد نامت العيون وغارت النجوم وأنت حي قيوم. اللهم احفظ لنا سلسبيل برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ومتعها في سمعها وفي بصرها وفي قوتها أبدا ما أبقيتها، واجعله الوارث منها، واجعل ثأرها على من ظلمها، وانصرها على من عاداها، ولا تسلط عليها بذنوبها من لا يخافك فيها ولا يرحمها. اللهم احفظ لها والديها، اللهم احفظ عليها والديها، اللهم احفظ عليها والديها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ عليها أحبابها وأصحابها وأرحامها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني قد أحببتها فأحبها وأحب من أحبها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك لها الفردوس الأعلى من الجنة برحمتك يا ذا العطاء والمنة. لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين.